بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. أهلا بكم حبايبي في يوميات نوح. يا رب تكونوا بألف خير يا أحلى متابعين في الدنيا. بتوحشوني يا رب كلكم تكونوا بخير وفي أحسن حال يا رب يا أحلى متابعين في الدنيا. زي ما انتم شايفين كده أنا طالعة على السطوح علشان أفطر الطيور بتاعتي. كانت الساعة 8:30 كده الصبح. طبعا احنا بنصحى بدري المدارس بقى، وأولادي مشوا على المدرسة، فبدأت بقى روتيني اللي على السطوح ده. زي ما انتم شايفين كده دي عش انا كنت حاطه فيها بط سكوفي، انا بنضفها كده كويس عشان انا احط فيها الكتاكيت بتاعه الفراخ البيضه. صورتها لكم قبل كده في فيديو. والعش طبعا هي صغيره كده علشان ايه تدفيهم وكده. وهنا كنست السطوح للطيور بتاعه اللي هم بيفطروا دول. زي ما انتم شايفينهم انا كنست لهم وحطيت لهم الفطار وبيفطروا. كنست العشه ونضفتها كويس، وبرش فيها كده يا حبايبي دي ميه بكلور، برشها فيها علشان تبقى نضيفة كده ومتعقمة شوية، يعني علشان الفراخ البيضة طبعا دي ما بتستحملش. فهرش الحيطان كده وهرش العشة كلها عشان تبقى العشة نضيفة. وطبعا حاطة الكلور عشان يعقمها وكده. زي ما انتم شايفين الجنب ده كله طبعا سلك. طبعا السلك ده مفتوح كله فيدخلهم برد وكده. فانا قلت اقفله، قفلته بالشكل اللي انتوا شايفينه ده مشمع بلاستيك انا قفلت بيه. وسبت الناحيه اللي فوق دي بس حاجه بسيطه مفتوحه عشان تجدد لهم بس الهواء. وقفلت الباقي. طبعا هما الفراخ البيضاء انتوا عارفين ما بتستحملش، والجو بدأ يسقع، يعني بدأ سقع قوي اليومين دول. فانا عشان ايه ما يبردوش مني وتحصل لهم حاجه قفلتها لهم كويس. والعشه نشفت يا حبايبي، وانا فردت فيها التبن ده علشان يدفيهم. طبعا انا ما عنديش نشارة، فالتبن كويس برضو هيدفيهم. وصلت لهم اللمبة بالشكل ده عشان تنور لهم برضو، واللمبة بتدفي المكان بتاعهم. هو المكان مش كبير قوي، انا يعني هحطهم في مكان صغير وبعد كده هنقلهم في مكان كبير تاني. بس هما ده كويس عشان يدفيهم يعني. وفردنا التبن بالشكل ده فردته. وزي ما انتم شايفين دي خلطة انا عاملاها للطيور للكتاكيت علشان ما ياخدوش برد ولا حاجة، عشان هنقلهم في مكان تاني. وانا الخلطة دي انا بعملها لهم ليا 3 ايام كده. كويسة جدا، ده توم وبصل وليمون وخل. طبعا البصل والثوم مضاد حيوي كويس خالص للطيور الفراخ البيضة والطيور عموما يعني. فانا بديلهم اللي بحط لهم على العلف، وبقلبه كده في العلف لحد ما ايه ما يبانش كده في العلف قوي وهما بياكلوا فيه. طبعا انا مجوعاهم شويه لما كان شويه كده ما حطلهمش اكل. فهم طبعا جعانين فنزلوا في العلف، يعني جعانين جدا اهم. دول عمرهم 14 يوم. انا الفيديو المفروض ان انا انزله لكم من فتره، بس معلش بقى اتاخرت في تنزيله. هو ما شاء الله كبروا عن كده. طبعا انا فردت كراتين يا حبايبي زي ما انتم شايفين علشان التبن بدأ يدخل في الميه ويدخل لهم في العلف. زي ما وريتكم بصوا السقايه بتاعه الميه فيها تبن. فانا عشان ما التبن ما يدخلهمش في الميه في العلف، انا فردت الكراتين بالشكل ده لحد ما يكبروا شويه كده ارفع لهم السقايه والعلافه عشان التبن ما يدخلش فيها. بس هم صغيرين مش هيعرفوا يشبوا عشان يوصلوا ايه للميه والعلف. فانا فردت الكراتين احسن. وطبعا انا لميت الزباله كلها اللي على السطوح وهناخدها عشان نرميها. وهكنس السلاليم كده بتاعه السطوح زي ما انتم شايفين. وده روتين يا حبايبي عند الطيور كل يوم. لو عجبكم الفيديو وحابين تشوفوا روتين الطيور تاني وقولولي، وانا ان شاء الله اعمل لكم فيديوهات كتير على السطوح او عند الطيور يعني. بكنس السلالم كده يا حبايبي زي ما انتم شايفين. وانا بحب الطيور جدا وبحب تربيتها. لو عندك مكان وتعرفي تربي الطيور دي خير، يعني خير في البيت صراحة. وبتلاقيها في اي وقت كده موجود عندك الطيور بتذبحوا. فالطيور بحبها جدا وبحب تربيتها. فاللي عنده مكان يستغل الفرصة بقى ويجيب طيور ما يكسلش يعني. وتربيتها بسيطة جدا يعني. طبعا خلصنا روتين الطيور وهننزل بقى عشان نعمل الغدا بتاعنا. الجو زي ما انتم شايفين ساقعة طبعا. قلنا نعمل شوية شوربة عدس. هعمل شوربة عدس ان شاء الله معاكم. ده نص كيلو من العدس، وده جزر متقطع شرايح كده، وبصل وتوم وطماطم مقطعاها مكعبات او تقطعيها مربعات براحتك بقى زي ما انتي عايزة. انا بقطعها بالشكل ده
عشان هي هتستوي معايا طبعا في العدس فهتتهري خالص. فقطعيها بالشكل اللي انت عايزاه. وبرضو الجزر مقطعاه شرايح خفيفة كده عشان يستوي معايا برضو في العدس. ودي المية اللي انا حطاها للعدس. هنزل بالعدس كده زي ما انتوا شايفين. مش هنزل بقى بالطماطم والبصل والثوم والكلام ده غير بعد ما الم ايه الريم اللي على الوش بتاع العدس، لانه بيبقى عليه ريمة بيضة كده. فبلمها وبعد كده بنزل بالحاجات اللي معايا. معلش بقى الحتة دي ما جاتش وانا بضيف الطماطم والحاجات دي. آه مش عارفة ما صورتهاش او ما خدتش بالي ان هي ما اتصورتش وكده. وطبعا العدس استوى واستنيته لحد ما برد شوية. وهضيفه كده في الخلاط عشان اضربه في الخلاط. وهنضربه بقى في الخلاط يا حبايبي. وهو ده بعد ما ضربته في الخلاط هضيفه في الحلة كده. شوربة العدس اليومين دول بتدفي، جو برد فالعدس بيدفي. وبرده العدس مفيد وحلو. بصوا ما شاء الله لونه حلو ازاي من الجزر. ضفت خلاص كده انا خلصت الكمية اللي معايا ضربتها كلها في الخلاط. وهبدأ ازوده كده يا حبايبي مية معايا علشان هو طبعا تقيل. فحسب السمك اللي انت عايزاه تقيل عايزاه خفيف براحتك. حسب ما انت عايزة بقى السمك بتاع الشوربة بتاعة العدس. يعني زي ما انتوا عايزين بقى تقيل خفيف براحتكم. اللي بيحبه خفيف يخفف يزودوا ميه، اللي يحبه تقيل شويه يخليه كده متوسط ما يزودش الميه كتير. طبعا انا سيبته يغلي على النار بعد ما زودته الميه. وهبدا دلوقتي اعمل الطشه بتاعه شوربه العدس. انا عاملاها بالثوم، حابه تعمليها بالبصل قطعي البصل صغير. واعملي الطشه بالبصل بيبقى طعمها جميل جدا وحلو. بس انا قلت هعمله بالثوم النهارده. بيبقى برضو طعمه جميل وحلو، بس حلو جدا برضو بالبصل زي ما انت تحبي يعني. والطشه احمرت معايا التومه وضفتها كده على الشوربه بتاعه العدس. وهنا طبعا فلفل اسود وملح، انا ما كنتش حاطه خالص فلفل اسود وملح في الاول. لا معلش مش فلفل اسود، كمون وملح معلش بقى. الكمون لما بحطه يغلي معاه الاول بيمرر، فانا بحب احطه في الاخر خالص. ومكترش ملح عشان الثوم ما يكونش فيه ملح كتير او البصل اللي هطش بيه. فانا بضيف له الملح اللي محتاجه بعد ما خلاص بيبدأ ايه بطشه وبغليه. فانا ضفت له الكمون والملح اللي هو محتاجه. طبعا الشوربه غلت معايا. وزي ما قلت لكم الثوم بيمرر، الكمون بيمرر في الاكل لما نضيفه يغلي كتير. فعشان كده انا ضفته في الاخر. هنا عندي يا حبايبي ده طبعا عيش اللي هو العيش بتاعنا اللي بنشتريه من الفرن. انا محمصاه بالشكل ده علشان اعمل فتة العدس. احنا بنعمله اساسا بالعيش الشمسي، بس صراحة انا ما كانش عندي كان خلصان. فانا حمصت العيش المصري او العيش الفرن اللي احنا بنشتري منها زي ما بتسموهش الطابونة زي ما بتقولوا عليه يعني. ايا كان. طبعا حمصته بالشكل ده وحطيته في الطبق كده. وهبدأ اضيف عليه الشوربة بالشكل ده يا حبايبي. عايزين تشربوها كده بليمون مفيش مشاكل، اللي تحبوه. برضو بيبقى طعمها حلو جدا بالعيش ده ما بحمصه كده في الفرن. وانا عامله قبل كده العدس معاكم بس عاملاه بشعريه. شوفوا الفيديو عندي في القناه. هنزله لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. وده كان العدس بتاعي. واسيبكم في رعايه الله يا احلى متابعين.